كاب اف ام الكلمة ليك. اليوم عنا ضيف يفكرنا في اياماتنا الدراسيه قبل. شكون ما كانش يستعمل الكراسات، شكون ما يعرفش سيليكتا، شكون ما يعرفش شالاتان. Voilà, donc mais par contre on va parler d'un sujet qui est assez grave. اللي اليوم ديجا تعرضنا له في جريدة المغرب باش نحكيو باش نحكيو على اجراءات مؤقته لمكافحه الاغراق. نشوفوا شويه اخر مع سي كريم شنو معناتها الاغراق متخذه من السلطات المسؤوله المغربيه تجاه والدات الكراس المدرسي من اصل تونسي. باش نحكيو على زوز شركات كبار مصنعي الكراسات، باش نحكيو على كراس سيليكتا وكراس علاء الدين. معنا اليوم للحديث عن الموضوع سي كريم بالغيث، دونك المدير التجاري لشركه سيت باك كراس علاء الدين وممبر دو لا شامبر سينديكال دي فابريكون دو كايي. صباح النور. صباح الخير، صباح الخير كل مستمعين راديو كاب اف ام. مرحبا بك. مش سنديكال غرفة تجارية. Voilà. À force de parler des syndicats. Alors là, ما نحكيلكش. Ça fait 5 mois qu'on est en plein dedans. Minimum 2-3 fois par an, donc je vous dis pas. تونس قاعدة تتولد وحنا الحمد لله بشوية بشوية. حتى كان ما نحبوش يلزم، مش نحبوا يلزم هذايا بلادنا وهذايا ترابنا. وهذوما زاد فلوس تونس. باش نحكيو على فلوس تونس سي كريم، باش نحكيو على الصادرات، نحكيو على 7 طن كمان 7 أطنان من الصادرات، ميم ان بو بلوس. دونك لهنا نحكيو على 3 منتجين مغاربه للكراس المدرسي طالبوا بفتح تحقيق ابوبخي في شهر مارس 2017. علاش؟ متعلق بواردات الكراس المدرسي التونسي التابع للفرع الانتاج الوطني للكراس المدرسي. نحكيو على تصدير سنويا دي طن دو كايي فيغ لو مارشي ماروكان. شنو اللي صار سي كريم؟ شنو معناتها اغراق؟ et شنو ما لي سانكسيون سورتو qui peuvent être impliquées على زوز منتجين الكبار التوانسه هذوما؟ هو كلامك صحيح. من حوالي عام توا تحل تحقيق من طرف السلطات المغربية ضد الكراس المدرسي التونسي. قاموا به 3 شركات من مصنعي الكراس المدرسي المغربي اللي هم يمثلوا القطاع الإنتاج. سلطة التحقيق المغربية هي اللي تتكفل بالتدقيق في المعلومات هذم الكل ضد المنتوج التونسي اللي هو منشأ تونسي، سي ان برودوي ناسيونال. والتونس الحق الان دغوا دو ريغار سلطه الاشراف تو بور لو مومون. باش نرجع معك لكلمه الاغراق الدامبينغ. مالوريزمون تو كي تقول اغراق يمشي في بالهم العباد اللي ضخ كميات كبيره، معناتها ضخ كميات كبيره على المستوى المغربي. اور سي با فري. لو دامبينغ سي ان انسترومون دو ديفونس كوميرسيال. تو هذا سي ان انسترومون متداول في العالم كامل. دونك شنو هو؟ سي ان انسترومون ضبطوا المشرع اللي هو لورغانيزاسيون مونديال دو كوميرس. دونك دو بيي سون سينياتير كيما تونس والمغرب من المنظمه العالميه للتجاره الدوليه. دونك حط فيه لوائح وقوانين. معناتها سي با ان سامبل، معناتها ماهوش كلمه. فيه 3 شروط. فيه 3 شروط افكتيمون. احنا ما نحبوش نكثروا برشا بالفولي تكنيك خاطر هذا في لو فولي تكنيك. مي سي امبورطون. علاش مهم سي كريم؟ سامحني، مهم على خاطر يلزم 3 شروط هذوما متوفرين، سينون اون نو بو با بارلي دو دامبينغ. ما نجموش نتكلموا على الاغراق. دونك هذا هو، هذه الاشكاليه. فوالا الثلاثه لي 3 كونديسيون باش نحاول نسهلهم برشا ونبسطهم. يلزم يكون هامش اغراق، يلزم يكون فما ضرر، ولازم يكون فما علاقه سببيه بين الوارده التونسيه والضرر. نبداو بالاغراق. هذوما لي 3 éléments il faut qu'ils soient réunis pour imposer des mesures provisoires et des mesures définitives. نبداو بالاغراق. الاغراق كما نقولوا هو الفرق بين الكراس قداش تبيعوا بالسعر تبيع فيه في السوق التونسيه والسوق المغربيه. ما تنجمش تبيع الكراس كما نقولوا اندر جيمي بدينار في تونس وتبيعوا 200 فرنك في المغرب. هذا سوف كو وقع تلاعب بالارقام. اليوم لاحظنا بعد ما جاوبنا، خاطر عطاونا دي كيستيونير جاوبنا عليهم، لاحظنا اللي السلطات المغربيه سلطه التحقيق جو دي بيان وقع تلاعب بالارقام هذه. ديجا في الديبي دو لونكيت بالاول ils ont dit qu'il est à 84%. 84%. بعد ما مديناهم بالمعلومات الكل معناتها اللي للكونتابيليتي اللي للفينانس اللي للجيستيون طيحوه ل 33 و51%. ما نعرفش تو اذا افهم خروقات، خاطر وقعت خروقات. اذا باش نطلعوا في الخروقات هذه قداش باش يوصل؟ ديجا احنا وني سور كي 0% معناتها متاكدين منه. علاش متاكدين منه؟ على خاطر يا با دامبورتاسيون ماسيف، معناتها ما وقعتش
التوريد برشا، كان جات فما لوبورتونيتي رانا وردنا احنا كيما قلت انت في حدود 7000 طن، و7000 طن هذه وصلنا لها اترافير 15 ans ديكزيستونس، مش البارح رانا موجودين في السوق المغربيه. سيتي في سيتباك موجودين في السوق المغربيه يا 15 ans. اذا نعملوا سامبل ايكواسيون، اذا احنا يا 15 ans بدينا ب 1000 طن ولا 1500 طن افيك ان تو دو كروسونس كي نورمال دو 5% باش نوصلوا لهم 7000 طن اليوم. خاطر يساجي دون استراتيجي، مانيش قاعدين معناتها اوني اون تران لا باغازار في المغرب ولا باغازار في افريقيا ولا باغازار في اوروب. الشركه التونسيه قاعده تخدم على روحها، الي اون تران دو ديمونتري للعالم بالحق كالي نوتوار، معناتها عندها حصص سي بار دو مارشي الي ديفون. بور ريكابيتولي باش نحاولوا نبسطوا، بدينا بالشرط الاول اللي هو الاغراق. دونك ما تمش تاكيد وجود اغراق، شنو معناتها؟ تم التلاعب تلاعب الارقام. نبداو بالشرط الاول اللي هو ديجا الكراسه التونسيه ما تتباعش اقل في السوق المغربيه مقارنه بالسوق المحليه التونسيه، ديجا هذا الشرط الاول. الشرط الثاني هو الالحاق بالضرر. شو معناه الالحاق بالضرر؟ معناتها الشركات المغربيه عندهم ضرر، يا ان دوماج سوبي. اليوم au vu des informations qui ont données par les autorités marocaines للقطاع نتاعهم، مش احنا. انا اناليزي لي دوني هذوما على خاطر احنا زاد عنا حق الرد. اليوم المؤشرات الاقتصاديه للشركات هذوما الثلاثه الكل في نمو. انا اليوم باش نرصد لك معناتها شنو ما هاللي مؤشرات المبيعات في نمو، الاستثمارات في نمو، لومبلوا في نمو، لي بروفي في نمو، كل شيء في نمو. اليوم معناتها السلطات المغربيه تقول فما ضرر، elle parle ne le justifie pas. فما دي جوستيفيكاتيف اللي هما لي زانديس ايكونوميك. اليوم المستهلك المغربي متجه نحو الكراس التونسي، مش متجه بورتون يز اكزيستي انصامبل، معناتها بداو مع بعض. علاش متجه نحو الكراس التونسي؟ خاطر فما بيرسيفيرونس في الكاليتي، معناتها الجوده الكاليتي مش على خاطر السوق. بيان ايفيدامون فما اون بيرسيفيرونس. قلت لك الكراس المغربي موجود والكراس التونسي موجود. اليوم المستهلك يمشي للكراس التونسي، اليوم المورد اللي هو كان يجم يشري من عند الشركات المغربيه متجه لل Il ne suffit pas d'avoir un bon produit là. Il suffit d'avoir un bon produit au bon moment. خاطر هي c'est une activité saisonnière. موسميه. معناتها اليوم اذا انت يجم يكون عندك منتوج باهي اما وفرته في اكتوبر بعد رونتري تسمى ماكش باهي. اليوم تجم يكون عندك منتوج باهي اما وفرته بسعر مش باهي. دونك c'est une suite. خاطر l'activité saisonnière elle est un peu sensible. Elle est un peu sensible. ما لازمك تشري في الوقت المناسب، تصنع في الوقت المناسب et tu livres في الوقت المناسب. دونك لهنا كي نتكلموا على ضرر ما نجموش نتكلموا باش نعملوا حوصله صغيره، ما فماش ضرر على خاطر الانتاج المغربي في نمو معناتها وماخو نسق عادي. دونك ما فماش الحق بالضرر للسوق المحليه على ضوء المعلومات اللي ادلوها للسلطه التحقيق المغربيه، مش احنا لي زانفورماسيون اللي هو في صالح تونس. اللي هو في صالح تونس. فوالا دونك ما ينجمش يكون فما تلاعب بالمعلومات على خاطر هذايا معناتها في صالح تونس. نمشيو للشرط الثالث اللي هو لا كوزاليتي، العلاقه السببيه. فوالا شنو معناتها علاقه سببيه؟ العلاقه السببيه معناتها يلزم يكون سي جامي دوماج سي جامي دوماج il faut que ça soit les importations tunisiennes l'origine. معناتها كان فما الحق بضرر يلزم يكون هذايا النتيجه للواردات التونسيه. الواردات التونسيه هذايا الشيء هذايا فيه بالحق تعسف مش تلاعب. المره هذه تعسف. معناتها اليوم يقول لك لي زامبورتاسيون تونيزيان في حدود 7000 طن. معناتها يا با لو فوليوم هذا فرامينو. هذا اول حاجه. ثاني حاجه اليوم الشركات المغربيه فما شركات تم ذكرها في الرابور سكرت قبل ما ندخلوا التوانسه، قبل ما يدخل منتوج في 2002 ذكروا اساميها قبل ما يدخل. المنتوج التونسي دخل في 2003 2004 ذوما سكروا اكوز دو لا موفيز جيستيون. فما شركات اليوم استثمرت ما نجمتش تدور، ما نجمتش لا با بيو اوتيليزي لا تكنولوجي وحطت الا جيتي لور ديفولو على المنتوج التونسي. هي الميتريز با الميتريز با لو دومين وتقول لك اليوم انا ما نجمتش نخدم المعمل خاطر دونك ولكن فما ارقام يا دي شيفر. دونك لهنا السلطات التحقيق المغربيه quand on vous apporte une preuve il faut la justifier. c'est pas uniquement dire نجم نقول نحب انا اليوم. donc هذه il y a aucune relation entre les importations tunisiennes et si jamais il y a un dommage ils ont pas pu le prouver. donc ثلاث شروط ماهيش متوفره.
بيان ايفيدامون 3 شهور تنجم. مالا كيفاش باش نعطيك فما قانون باش نعطيك احنا من الاول كشركه تونسيه وكتونس تعرف قررنا باش ندعموا القضيه هذيا وباش نعطيو معلوماتنا الكل. علاش اون ايتي سور دو دو شوز كو الكوميتي دونكيت ماروكان اي جوجي بارتي دي الديبار عارفينها et on est persuadé de nos droits donc قررنا معناتها هيئة التحقيق المغربية جوجي بارتي ماهيش محايدة. هذا كلامك بيان ايفيدامون واضح. هذا القانون شو يقول راه احنا فاهمينه راه القانون ومتمكنين منه دونك هي فيه مراحل. اليوم تعطيك كيستيونير غدوه يوقع لو ديبويمون دو كيستيونير بعد غدوه يوقع النتائج ومن بعد المرحله اللي احنا علاش انت تو باش تقول لي شبيكم تو تكلمتوا. هذا هو سؤال اللي يجي في احنا اليوم تكلمنا على خاطر اليوم سي اليتا دو نو سوتونير. عملنا خدمتنا كملنا خدمتنا الكل قدمنا تقاريرنا قدمنا ارقامنا وقع تجاهل الطعون المتقدمه خاطر اون بريزونتي دي فيز دو فورم دي فيولاسيون كل شيء وقع تجاهل. دونك اليوم شو نقولوا الدوله اليوم لازم تستنفذ كل الحلول الدبلوماسيه تستنفذهم الحلول الدبلوماسيه ومن بعد رانا باش نمشيو لفض النزاعات في المنظمه العالميه. واحنا باش نفضوا النزاعات بعد الاخبار سي كريم. مازلنا نجا نحكيو مع ضيفنا لليوم سي كريم بالغيث. مازلنا مع ضيفنا اليوم سي كريم بالغيث المدير التجاري لشركه سيت باك كراس علاء الدين وعضو غرفه التجاريه لمصنعي الكراسات. نحكيو على عمليه الاغراق المتخذه من السلطات المسؤوله المغربيه تجاه موردي الكراس المدرسي من اصل تونسي. لهنا سي كريم باش نعملوا حوصله صغيره. دونك حكينا على الشروط اللي نجموا ناكدوا بهم ولا اللي كانت نجم تاكد بهم السلطات المغربيه عمليه الاغراق هذه المتخذه ضدكم. 3 شروط اللي هو ديجا الاغراق موجود هو معناتها باغ اسونس والا لا، الضرر الملحق للمنتجي الكراسات المغربيه المحليه ولا كوزاليتي دونك العلاقه السببيه. 3 شروط هذوما ما همش موجودين ولكن بالرغم من هذا تم تاكيد عمليه الاغراق وفما زاده اون تاكس كي بو être imposé éventuellement contre زوز مصنعي الكراسات التونسيه هذيا اللي ابوبخي ما بين 30 و 51% اللي هو ماهوش شويه بكل. لهنا نلقاو في العدد اليوم تاع جريده المغرب رد للسفيره المغربيه اللي تقول لا يوجد قرار بالمنع والتحقيق لم يختم بعد. تعليقك؟ باهي في كما قلت لك المشرع للمنظمه الدوليه للتجاره تقول لك يا لا فاز دونكيت تشرع لك لا فاز دونكيت اللي باش تجاوب على المعلومات الكل. فما الفاز نتاع لودونس بوبليك اللي هي باش توقع يوم 30 افريل. انتر تون فما لامبوزيسيون سكون ابل دو ميزور بروفيزوار مش ديفينيتيف مؤقته. اليوم وقت اللي تخرج رومور دامبوزيسيون دو ميزور بروفيزوار في بيريود كيف هكا جو سامحوني نتكلم بالسوري لا كونكوميتونس دي بيريود. شنو معناتها اليوم يخرجوا دي اون نوت اسمها لامبوزيسيون دو ميزور بروفيزوار في وقت تثبيت الطلبيات. اليوم المورد المغربي شنو الرياكسيون نتاعو؟ يحرجوا سي دو لانتيميداسيون. فهمت؟ هذه اول حاجه. ثاني حاجه اون فا فينير معناتها اليوم خرجت اون نوت ويقول لك النوت معناتها سوغا ابليكابل باغ ان دوكري نحكي لك ديما سولون لا لوا ماروكان دونك ابخي لودونس بوبليك بعد لحظه الاستماع. احنا باش نمشيو راهو نواجهوهم غادي ولكن تم ديجا الحاق الضرر بالشركات التونسيه معناتها حتى بالنوت هذا الكل بعد كما قلت انت باش نرضوا فرض النزاعات. اما نحب نقول فما ان بارادوكس كبير برشا معناتها بالحق او كور دو لونكيت هذايا اللي نتسائلوا انا. اليوم المصنع المغربي يقول المنتوج نتاعو كيما المنتوج التونسي بالضبط نفس الجوده. on peut pas comparer deux produits qui ne sont pas similaires. هو يقول ومن غادي ياكد اللي المنتوج المغربي يتباع اقل من المنتوج التونسي. سي ان بارادوكس توتال. اليوم اذا انت عندك نفس المنتوج علاش ما تبيعوش بنفس السعر؟ ديما نرجع نقول رانا 15 سنه موجودين على نفس السوق. اليوم المورد المصنع المغربي من الاصل كان راهو مورد في الاصل. il a décidé de se convertir en industriel. peut-être il sait pas معناتها من مورد قرر باش يمر المصنع. كل 3 ولا 4 من الشركات من الشركات اللي 3 شركات من القطاع الانتاج معناتها دو لا برانش دو برودكسيون راهم ils se sont reconvertis vers des industriels. entre guillemets لهنا est-ce que فما une maîtrise de technologie qui est apparente, فما une expertise qui est apparente. c'est une décision propre à eux. اليوم انا ما تنجمش تقول لي راك انت عندك علاقه سببيه بهذا ما تنجمش. انه كان معناتها سي ايفيدون سي ايفيدون. لا وقت اللي نلقاو اللي الانتاج المغربي في ارتفاع
وفي 2016 طاح معناتها نتصور اللي ما فما حتى علاقه ما بين الواردات التونسيه والانتاج المحلي المغربي. سي ان دوزيام بارادوكس. فوالا سي برشا اخلالات برشا اخلالات بوكو دو فيولاسيون. اليوم احنا علاش عيطنا للدوله معناتها استنجدنا بالدوله؟ الدوله الميتريس لوتي الحمد لله يا ربي معناتها اون دي كومبيتونس في الدوله التونسيه. حاجه بركي ما نحبش نتكلم فيها برشا، هو تداول الوزراء وتداول كتاب الدوله. اليوم كاتب الدوله كل ملف تلقاه تداول كل مره اسم كل مره اسم. مي راهو لي كومبيتونس تونيزيان في وزاره التجاره يسون بيرفورمون معناتها، والحقيقه عاونونا برشا وباش يمشيو معانا لجنه الاستماع هذايا. فما وفد معناها من الوزاره باش يمشي. فما وفد يوم ان شاء الله يوم 28 باش نمشيو مع بعضنا. وباش نحب نقول حاجه، رانا احنا مانيش متشبثين بالسوق المغربيه، راهي السوق المغربيه كيف الاسواق الاخرى. احنا متشبثين بثلاثه 3 éléments امبورطون. صحيح نحبوا ندافعوا على الحصص نتاعنا نو بار دو مارشي، سا سي اون ايفيدونس، ما نحبوا ندافعوا راهو على كل المورد المغربي المستهلك المغربي اللي دو سون بروبر غري اختار تونس. راهو نهار اخر اذا اليوم ما ندافعوش على حقوقنا، نهار اخر مستثمر ولا مورد اوروبي يقول لك تونس اللي اكوزي دو دامبينغ، فك عليا. هذو هو حقوقنا، فما حقوق اليوم لازمنا ندافعوا عليهم. اوني اوبليجي، اوني دون لوبليغاسيون. راهي الشركات التونسيه سي دي زونتربريز ريسبونسابل. اليوم ماهيش باش تحط الحكومه نتاعها في مواقف حرجه. اليوم لازمها توري اللي هي لو ميتريز تو لو دومين. وفما اختار اخر تو بعد الفاصل هذايا باش نحكيو اللي الاغراق هذايا ما شملش كان الكراسات، شمل زاد قطاعات اخرى. اكيد باش نحكيو على القطاعات الاخرى بعد شويه. مرحبا بكم الناس الكل في كابوتشينو. اقرب وجديد في salle de sport Champion Nebel, musculation fitness avec des coachs et suivi personnalisé. وزيد ما نسيناكمش في الباك سبور، هذاك علاش موجودين على ذمتكم les meilleurs spécialistes en gymnastique. Salle de sport Champion Nebel, le numéro 1 des sports de combat au Gabon. Karaté, taekwondo, kung-fu, kickboxing, infoline 50 532 100. محلاها فرحة العمر، ومع مبلاتكس الفرحة فرحتين. جديد في مبلاتكس الباك دو مارياج بين بيت النوم والليفينغ والصالون، عندك ما تختار. مع مبلاتكس تنجم تعمر دارك على كيفك، تختار اللي تحب عليه في كل قاعات عرض مبلاتكس في كامل الجمهورية. مبلاتكس حكاية عمر. رجعنا لكم في كابوتشينو. صباح النور، مرحبا بكم انتم الكل اللي خلطوا علينا توا. مازلنا معكم لل10 متاع الصباح. نيديا مازلنا نحكيو مع سي كريم بالغيث اللي هو ضيفنا اليوم. مازلنا نحكيو مع سي كريم بالغيث ونحكيو على الازمه اللي قاعده تمر بها الكراس التونسي، اي سورتو الازمه مع السلطات المغربيه. لهنا كنا نحكيو على رد السفيره المغربيه على هذا اللي نعاودوها، تقول لا يوجد قرار بالمنع والتحقيق لم يختم بعد. قبيله كنا نحكيو على الشروط اللي ماهيش متساويه، ماهيش موجوده، دونك اون نو بو با بارلي دو دامبينغ. لهنا باش نحكيو على حاجه اخرى سي كريم اللي هي بيان سور في علاقه مع الموضوع، انه شملت اليوم عمليه الاغراق والا التهديد هذايا بتاكيد عمليه الاغراق الكراس التونسي. غدوه تنجم تشمل قطاعات اخرى واللي هي غيالمون مهدده اليوم. نحكيو على التمور، نحكيو على القطاع الميكانيكي زاد كيف برشا قطاعات، نحكيو على العجين الغذائي. دونك كومون اون بو فير فاس ا دو تيل سانكسيون اللي ما عندهم معبين بالبارادوكس كما قلت انت. معناها لجنه التحقيق معناتها عامله روحها ما تيموان دو جيوفا، معناتها ماهمش لهنا. صحيح، هو نحب نقول لك هذا سي لو بروميير كا دو دامبينغ ا لونكونتر دان برودوي تونيزيان. ديجا معناتها اليوم كي باش ندافعوا علينا في اطار القانون، donc on va montrer اللي احنا on comprend bien notre domaine d'activité. وهذا باش يكون معناتها وسيله دفاع للدوتر سيكتور. سا ديجا دامبينغ اليوم كيما نقول لك اول كا اليوم لازمنا ندافعوا عليه بكل الاساليب القانونيه. سينو لو تران معناتها باش يتعدى على القطاع، باش نسهلوا على غيرنا. نهار اخر قطاع اخر يمسوا دامبينغ يعرف اللي فما ان ارشيف وفما دي مويان دو ديفونس وكل شيء. ديما نقول لك سي لو بريمير كا. ثاني حاجه القطاعات الاخرى فما اشكاليات. انا نقول اشكاليات معناتها اليوم حقها تونس والمغرب تحط على الطاوله بيناتهم علاقات ثنائيه، بيناتهم مش مليون معناتها العلاقه بين تونس والمغرب، بيناتهم علاقات استثنائيه، نجم نقول بينهم علاقات اكادير. لونجو الي دون لي دو سونس. معناتها اليوم المغرب قاعده تصدر لتونس، تونس قاعده تصدر المغرب. احنا رانا ماناش ضد المغرب باش تدافع على صناعتها، عندها الحق باش تدافع على صناعتها. اون اي بور سا، اون بارل سو لونغاج، مي دافع عليها بار لا ميز ا نيفو، دافع عليها بار دي بلون داجستمون ستركتورال، دافع عليها في اطار القانون. احنا رانا احنا نستثمروا في المغرب ونستثمروا في اي بلد، معناتها احنا نحبوا نخدموا
دونك بين تونس والمغرب قلت لك فما علاقات كبيره برشا. واليوم لازم الجانب المغربي يحس بالقلق نتاع الجانب التونسي دون لا ليميت دو لا لوا دون لي ريغل دو لار. هكا مانا طالبين كان حق الدوله التونسيه. سي كريم وانت مدير تجاري ونعرف اللي الارقام اختصاصك. في حالة في حالة انه يتم تأكيد عملية الإغراق باغ جو نسي كال ميراكل، شنو هو الخسارة لتونس؟ تقدير الخسارة لتونس. انا ما نحبش نحكي في خسائر تونس خاطر بقدرة ربي معناتها فما لا بيان سور ان شاء الله لا، ولكن نشوفوا معناتها ماك تعرف نشوفوا ما نحبش الضغط على بلادي، ما نحبش نضغط على بلادي، نحب بلادي واقفه معايا باش نقول انا الانعكاسات به. اليوم فما لو فوا دو ريكور اللي هو باش تهز لو دوسي تكنيك الكل بعد لامبوزيسيون دي ميزور باش تحطوا قدام لجنه فض النزاعات في الومسي. هذا حق تونس المشروع راه ماناش مسامحين فيه راه هذا مي رانا عندنا عائلات. اليوم المغرب سي اون بار دو مارشي كونسيديرابل نحب ولا نكرو معناتها تمثل اكثر من 60%. اليوم انا اشتيد معناتها انا بلاسي دو لارجون. اليوم نعيشوا في 700 فامي. ما نحبوش نوصلوا للحل نتاع نطردوا تعسفي وكريز ايكونوميك وما نحبوش نوصلوا جامي نوصلوا. اون فا سباتايي كيما قلت لك اون ايتي بيرسوادي دو نو دروا دي الديبار. يعني عطينا كل المعلومات بكل شفافيه. تعرف طلبوا شنو معلومات؟ طلبوا المعلومات الكل البارك ماشين نتاعك، السورسينغ نتاعك، الكونتابيليتي نتاعك، كل شيء طلبوه. وعارفين اللي باش نعطيوه للسلطات المغربيه الله اعلم مش باش يصيروا بهم المعلومات هذوك. اي بورتون اون كوبيري على لونكيت. علاش؟ على خاطر متاكدين اللي تونس ماهيش تستعمل في ماهيش سياسه الاغراق. تونس سياستها الجوده، تونس سياستها سا بريزونس سور بليزور مارشي. راه المغرب اليوم كيما دوتر مارشي. المغرب اليوم علاش نخدموا معاه؟ خاطر سو دو بيي كي اون لي ميم زابيتود دو كونسوماسيون. اليوم تونس تستعمل كراسه نمرو 12، المغرب تستعمل كراسه نمرو 12. اليوم تونس تستعمل تكنيكمون سامحوني في الكلمه كراسه الجراماج نتاعها 60 جرام، المغرب كيف 60 جرام. فرنسا ما تستعملش 60 جرام تستعمل 90. علاش هما ما يشروش من فرنسا ولا خاطر يا دي شوز اللي لي بروفيسيونيل لو كومبران. ما نحبوش ندخلوا في دي ديتاي باش المستمع ما يقلقش برشا. مي يا بوكو دو بارادوكس بالحق برشا. السؤال سي كريم وقت اللي تونس بعثت المعلومات الكل للجنه التحقيق في المغرب، اسكو في المغرب فما وفد تونسي حاضر في لجنه التحقيق مش جوج ولكن ان طونك اوبسيرفاتور؟ لا بور لو مومون سي دو ريسور دي سوسيتي معناتها تو بعد التحقيق سي دي ريسور دي سوسيتي هما يطعنوا وحنا نطعنوا. فما ان كابيني دافوكا كي سوكوب دو لا بارتي تونيزيان، فما ان كابيني دافوكا كي سوكوب دو لا بارتي ماروكان. مي توا باش تدخل سلطه الاشراف لو دغوا دو روغار السلطه التونسيه اللي هي نوز اسيست باش تدخل باش توري سون بوا وعندها لو بوا راه عندها لا كومبيتونس كيما قلت. شنو موقف وقت اللي كنتوا اتصلتوا معناها بالحكومه بسلطه الاشراف شنو موقفهم؟ شنو الاستعدادات نتاعهم؟ الحاجه الباهيه اللي هاني قلت لك فاهمين الموضوع بالقدا واستعداداتهم معنا يسون 100%. الحمد لله يا ربي. اليوم الحمد لله يا ربي الناس كي وقت اللي قرات لو دوسيي وثبتت فيه لقات اللي تونس معناتها تخدم على روحها باش نعاود دون ان اسبري دو كونكورونس بور اي بارفيت. اليوم اون بو با ايفوكي لو سول ارغيومون نتاعنا اليوم سي لا غير دي بري اي سي اون غير انترناسيونال في اي بقعه في العالم الناس تتعارك. سي اون غير كوميرسيال دون ان اسبري دو ليبر كونكورونس بور اي بارفيت با دون لاسبري دو دامبينغ. سي با سا لا فري كيستيون اليوم. اسكو عندك القدره التنافسيه ولا اسكو بالحق قاعد تقدم في منتوج في الوقت المناسب بالجوده المناسبه ولا لا؟ احنا رانا بنينا قلت لك بدينا من 1000 طرناطه وصلنا اليوم ل 7000 طن معناتها ان تو دو كروسونس نورمال. كنا نجموا نبيعوا اذا فما دامبينغ وفما كنا نجموا نبيعوا اكثر من هكا سورتو كو نو كاباسيتي لو بيرميت. مي اوجوردي فما دي رياليتي فما دي شيفر كيما تقول انت. واحنا اليوم معناتها الدوله مساندتنا وعندنا الساده الموردين المغاربه مساندينا. On va essayer de défendre هما امنوا بينا. On va essayer de défendre ça. C'est un choix هما. C'est pas une obligation pour eux. C'est un choix. خيار اليوم المستهلك المغربي اختار الكراسة. أنا مانيش ضد يختار كراسة مغربية ولا mais ce sont mes parts de marché. Je dois être agressif. ديما نقول في إطار القانون. Bien sûr. خلي لك الكلمة الأخرى سي كريم. والله كراسة ألادان. كراسة ألادان. زعما باش يخرج لو جيني معناتها. كراسة ألادان وكراسة سيلكتا معناتها الحق هو. Ce sont deux marques notoires في العالم. Ils sont très bien demandés.
لا بروموسيون دي اكسبورتاسيون اليوم لازم تقف معنا. اليوم نحبوا نمشيو لاسواق اخرى، رانا ماناش عندنا لا كاباسيتي، عندنا الاكسبرتيز، نحبوا الدوله تقف معنا شويه. نو سوم دي بي ام او صحيح، مي اغزرونا شويه لي بي ام او وكهو في لا بروموسيون دي اكسبورتاسيون شدنا في التابي نتاع على سي كريم. ان شاء الله وان شاء الله يا ربي كرست عمري هذيك وان شاء الله حتى على دان وسيليكتا شنو سيليكتا معناتها نتفكر انا كي نغزر لها عيني الدم. تفكرك في صغرك معناها. فكرني في صغري. يعطيك الصحة سي كريم، بارك الله فيكم اللي فيكم. كنت معنا اليوم. ميرسي افو. كاب اف ام الكلمة ليك.